مرحبا. في هذا الفيديو غادي ننتقلوا للصفحة 78 مع المكون ديال ليكسيك. دائما في الوحدة الثالثة الأسبوع 13 والرابع عشر. العنوان الدرس ديالنا هو لي فامي دو مو يعني الدرس الأول. يعني كاين جوج دروس، الدرس الأول والدرس الثاني. غادي نشوفوا الدرس الأول. L'objectif de cette séance هو reconnaître les familles de mots. التعرف على عائلة الكلمات. غادي نشوفوا شنو هما هاد عائلة الكلمات. دونك غادي ننتقلوا للصفحة 78. J'observe et je découvre. دونك عندنا les phrases de départ. Oh, qu'il est jolie cette décoration. B. Regarde ce panneau décoratif. C. La salle des fêtes est bien décorée. D. Les décorateurs ont réalisé un beau travail. Donc, Adouma, les phrases de départ. Je manipule et je réfléchis. La question 1. L'élément en couleur, quelle remarque peux-tu faire? السؤال قال لك لاحظ أو لا اقرأ الكلمات المكتوبة باللون الأحمر، ثم شنو هي الملاحظات اللي تقدر تديرها. يعني شنو كتلاحظ في هذوك الكلمات اللي بالأحمر؟ ديكوراسيون، ديكوراتيف، ديكوري، ديكوراتور. إن لا شك غادي تكون لاحظتي بأن هذه الكلمات كتشابه. يعني ديكوراسيون، ديكوراتيف، ديكوري، ديكوراتور كتشابه. دونك غادي نقولو ces mots se ressemblent. Ces mots se ressemblent. يعني هاد الكلمات تتشابه. Là on peut dire aussi on retrouve à chaque fois la partie décor. يعني كنلقاو في كل مرة هذاك الجزء ديكور كيتكرر. ولا ممكن نقولو il forme une famille de mots. il forme une famille de mots. يعني هاد الكلمات كتشكل لنا واحد العائلة ديال الكلمة ديال ديكور. دونك هاد الكلمات كلشي كينتميو للعائلة ديال ديكور. هذا ما معنى une famille de mots. Deuxième question. Qu'ont-elles en commun? Qu'ont-elles en commun؟ يعني هاد الكلمات شنو مشترك بيناتهم؟ فاش كيتشاركوا هاد الكلمات هادو؟ الجواب غادي نقولوا ils ont le même radical. ils ont le même radical. يعني عندهم نفس الأساس، نفس الجذع. واحد الأساس مشترك بين هاد الكلمات اللي هو ديكور. تلاحظوا ديكوراسيون، ديكوراتيف، ديكوري، ديكوراتور. دونك فيهم الجزء ديكور مشترك. السؤال 3. quel est le radical؟ quel est le radical؟ يعني شنو هو هاد الأساس اللي كيتشاركوا فيه؟ دونك قلنا هو ديكور. دونك هو لو مو ديكور. دونك كنلقاو فيهم ديكور، كلشي فيهم ديكور. 4. Entoure le radical des mots de chaque famille. دونك هاد السؤال هذا يعني بحال تدريب باش ندربو. قال لك أحط بخط الأساس ديال الكلمات التالية. دونك عندنا لا ليست الأولى فيها دونتيسيون، دونتيفريس، دونتيست. دونك غادي تحيط لنا بخط الجزء الأساس فقط، يعني الجذع ديال العائلة ديال هاد العائلة. يعني هاد الكلمات كيتشاركوا في واحد الأساس، غادي نحيطو بخط. بي عندي انفيتي، انفيتاسيون، انفيتي. سي عندنا اورغانيزاتور، اورغانيزي، اورغانيزاسيون. إذن في لاليست الأولى إلا لاحظتو مزيان غتلقاو بأن الراديكال ديال هاد لي مو كاملين هما ولا هو دونتي. دونتي. دونك عندنا دونتيسيون، دونتيفريس، دونتيست. دونك كلشي فيهم دونتي. دونك غادي نحيطو بخط دونتي. في لا ليست بي عندنا انفيت. دونك انفيت كتلعب انفيتي، انفيتاسيون، انفيتي. دونك انفيت هو لو راديكال ديال هاد لا فامي هادي. سي كتلاحظوا بان عندنا اورغانيز في اس، يعني كنوقفوا في اس. اورغانيزاتور، اورغانيزي، اورغانيزاسيون.
دونك organise هو لو راديكال. 5 قالك donne d'autres mots qui ont le même radical. عطينا كلمات أخرى عندها نفس الراديكال، نفس الجذع ولا نفس الأساس. إذا نحاولوا في كل كلمة ولا في كل لائحة نعطيو 3 الكلمات من نفس العائلة. إذا مثلا في لا ليست الأولى غادي ناخدو طابي، طابيسيي، طابيسري. دونك هذا العائلة الفامي دو مو ديال طابي. في دوزيام ليست ناخدو مثلا جاردان، جاردينيي، جارديناج. في لا ليست الثالثة ناخدو مثلا فون، فونتيلاتور، فونتيلاسيون. وفي لا ليست دي ناخدو شارج، شارجمون، شارجور. كلشي كتلاحظوا هادو الكلمات كنتميو لنفس العائلة وعندهم واحد نفس الغاديكال اللي كيتشابه ولا اللي كيتعاود. إذن في العائلة الأولى خدينا طابي. طابي هي الزربية، وطابيسيي هو اللي كيخدم هاد الزربية، والطابيسخي هو المكان اللي كنصنعو فيه هاد لي طابي. نفس الشيء عندنا جاردان وهي الحديقة، الجاردينيي هو اللي كيصاوب الحديقة، والجارديناج هو الاسم ديال هاد المهنة ديال اللي كيديرها هاد لو جاردينيي. ثم عندنا فون هو الرياح، فونتيلاتور هي المروحة، فونتيلاسيون هو الاسم ديال هاد العملية هادي. نفس الشيء عندنا شارج يعني الحمولة، شارجمون تحميل، شارجور هو الشاحن اللي كنشحنو به، بحال مثلا الشارجور ديال التليفون. وعندنا فول يعني فول هو طيران، فولي هو طار سي لو فيرب، وعندنا فولاي هو الاسم ديال الحيوانات اللي كيطيروا بحال الدجاج مثلا، الدواجن كنسميوها لي فولاي. دونك هاد الكلمات كلشي كينتميو نفس العائلة. ننتقلوا للفقرة ديال الجغوتيا. دونك les mots d'une même famille ont une partie en commun qui s'appelle le radical. دونك العائلة ديال الكلمة قالك عندها واحد الجزء المشترك كيتسمى لو راديكال. سي لو راديكال كي دون لو سونس دو مو. الراديكال هو اللي كيعطي المعنى ديال الكلمة. عطاونا المثال اللي انطلقنا به: ديكوراسيون، ديكوراتيف، ديكوري، ديكوراتور. دونك ديكوراسيون هو التزيين يعني الاسم تزيين ديكوراسيون. ديكوراتيف هو داك الشيء اللي كنزينو به. ديكوري هو الشيء المزين. ديكوراتور هما اللي كيزينوا المزينين. دونك كتلاحظوا بان الكلمه كتنتمي لنفس العائله. دونك appartient à la même famille. L'exercice numéro 6 في la partie ديال je m'entraîne. relie les mots de la même famille. أصلوا بخط الكلمات اللي كتنتمي لنفس العائلة. دونك عندنا affamer, se nourrir, cuisiner, construire, couvrir, jardiner, fermer. في الجهة الأخرى عندنا fermeture, construction, jardin, couverture, faim, cuisson, nourriture. دونك كل كلمة في الكولون الأولى نوصلوها مع العائلة ديالها في الكولون الثانية. دونك عندنا affamer. affamer دونك affamer كتنتمي للعائلة ديال faim. faim. دونك affamer شفنا في لا ليكتور ديكسيون لي زونفون affamés يعني الأطفال الجوعى. دونك affamer جتنا من faim من الجوع، الجوعى جتنا من الجوع. دونك affamer نوصلوها مع faim. عندنا se nourrir. Se nourrir, donc c'est un verbe de deuxième groupe. Donc se nourrir كتنتمي للعائلة ديال nourriture. الغداء، الغداء. se nourrir, nourriture. ثم عندنا لو مو cuisiner. donc c'est un verbe. donc كتلاحظوا بأن كلشي لا بارتي الأولى sont des verbes ولا بارتي الثانية هما الأسماء ديال هاد الأفعال هادو. ce sont des noms. donc cuisiner هي او كويسون كينتميو للميم فامي. دونك كويزيني مع
كويسا، كويزيني هو طبخ، طبخ جاتنا من الكويزين المطبخ. ثم عندنا كونستروير أنشأ، دونك تمشي مع كونستركسيون، كونستركسيون البناء أو لا الإنشاء. ثم عندنا كوفغير يعني غطى، كوفغير دونك تمشي لنا مع كوفيرتور، كوفيرتور. ثم جارديني مع جاردان، دونك ديجا عطينا هاد ليكزومبل في لا كيستيون 5 في صفحة 78. ثم أخيرا عندنا فيرمي يعني غلق، غتمشي لنا مع فيرميتور، فيرميتور الإغلاق. السؤال أو التمرين 7 entoure le mot intrus dans chaque liste، يعني أحيط بخط الكلمة الداخلة في كل لائحة. دونك عندنا أ لي ليتيي لي ليطاج. دونك شكون هي الكلمة اللي دخلت لنا هنا ماشي من لا ميم فامي؟ دونك هي لو مو لي، الكلمة الثالثة. دونك عندنا لي كتعني الحليب، ليتيي يعني من مشتق من الحليب أو لا نسبة إلى الحليب، ليتيي حليبي. وعندنا لي هو السرير، دونك ماشي من نفس العائلة. ثم عندنا ليطاج هي العملية ديال يعني لا ميزور، كنوزنو اللي كنوزنو الليترات. عندنا بي فورنو فارين انفاريني فارينو. دونك في هاد لا ليست لو مو انتروس هو فورنو. دونك فورنو هو الفران، دخلت لنا مع لا فارين يعني الطحين، وفارينو نسبة إلى الطحين، انفاريني يعني مطحون إلى آخره. ثم عندنا سي فخوي فخويتيي فوير فخويتي. دونك عندنا العائلة ديال فخوي الفواكه. جانا هنا الكلمة الداخلة هو فوير، لو فيرب فوير هو هرب. دونك هاد الكلمة ما عندهاش البلاصة هنا، دخلت لنا هنا فقط. دي شوكولا شوكولاتيي شوكولاتي كوكوتيي. دونك هذه باينة. دونك كلشي الكلمات الأولين كتلاحظوا فيهم شوكو شوكو شوكو، الأخيرة فيها كوكوتيي. دونك هذه هي الكلمة الداخلة. أو تير تيريبل تيران تيريتوار. دونك عندنا لا فامي دو مو تير، العائلة ديال الأرض. دونك دخلت لنا الكلمة تيريبل اللي كتعني رهيب أو لا مخيف. دونك هذه ماشي من العائلة ديال الأرض. اف بو بوتيي بوتيرون بوتري. دونك اف دخلت لنا الكلمة ديال بوتيرون اللي عندها معنى مختلف على الكلمات الأخرين. دونك بو بوتيي بوتري هما كلمات خاصين يعني بصناعة الخزف، يعني بالحرفة ديال الخزف. يعني لو بوتيي هو اللي صانع الخزف، لو بو هو الخزف، بوتري هو المكان اللي كنصنعوا فيه الخزف. أما بوتيرون فهي يعني واحد الخضرة اللي كينتمي للخضر اللي هو بالعربية اليقطين. دونك ماشي من نفس العائلة. جي عندنا اسبري اسبوار اسبيرونس ديزيسبوار. دونك في هذه العائلة دخلت لنا لو مو اسبري اللي دخلت لنا مع الكلمات الأخرين. دونك ليسبري كتعني الروح. دونك الروح ما العائلة الأخرى فهي عائلة الأمل. دونك اسبوار الأمل، espérance donc c'est le synonyme de l'espoir. Le désespoir c'est le contraire de l'espoir يعني اليأس. دونك هادو كلشي كينتمي من نفس العائلة ولكن اسبري ماشي منهم. Jomivalu trouve 5 familles de mots dans cette liste. trouve 5 familles de mots dans cette liste. دونك عطاونا واحد اللائحة كبيرة، قال لك في هذه اللائحة استخرج لنا 5 العائلات، 5 العائلات. عطاو لكم لتحت 1 2 3 4 5. دونك هاد الكلمات غادي نستخرجوا منهم 5 ديال العائلات ديال الكلمات. إذن غادي ناخدو أول كلمة في لا ليست ونعتبروها هي العائلة الأولى. دونك عندنا أليمونتير أليمون أليمونتي. دونك هاد العائلة عطاونا فيها 3 د الكلمات. العائلة الثانية غادي ناخدو
légèreté, léger, légèrement. نفس الشيء ثلاثة ديال الكلمات. العائلة الثالثة غادي ناخدوها célébrer et célébration. célébrer célébration. هذه العائلة فيها كلمتان فقط يعني دومو. العائلة الرابعة غادي ناخدوها placement, placer, déplacer. ثلاثة الكلمات. العائلة الأخيرة دونك فيها cohabiter, habitation, habitat, habiter. العائلة الخامسة فيها أربعة ديال الكلمات. Exercice 9 قالك pour chaque mot trouve deux mots de la même famille et toi de ton dictionnaire. دونك في هذا التمرين عطاك ثلاثة الكلمات اللي هما جورنال امي جوايو. قالك قلب في الديكسيونير ديالك استعن بالديكسيونير ديالك واعطينا جوج كلمات اخرى من نفس العائله ديال هاد الكلمات. دونك هاد التمرين غادي نخليه ما غاديش نجاوب عليه باش غادي ديروا واحد المجهود شخصي باش تقلبوا شويه في الديكسيونير حيت ديجا قرينا كيفاش كتستعملوا الديكسيونير. دونك تقدروا تمشيو للغاديكال تاخذوا الغاديكال ديال هاد الكلمات تمشيو تقلبوا عليه في الديكسيونير باش تقلبوا على كلمات اخرى من نفس العائله. إذا وصلنا للنهاية. كان هذا كل شيء. أشكركم على حسن المتابعة وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.